ما بعرفش اعوم رغم كوني من بلاد العابرين، ما بعرفش عن الدخول الموج لرئة الرمل، بكتفي بالقعاد على الشط باصص لبكرة من عيون الأمس. ما بعرفش عن الدخول الموج لرئة الرمل، بكتفي بالقعاد على الشط باصص لبكرة من عيون الأمس. للشمس بخرج حد من شبهي، أكتب تفاصيل اعتذار البحر للمركب، أسرد حكاية الغرقانين للغرقانين، وبودع المغرب. بسأل ازاي غرق من سنة ولسه طيارته الورق بتعاكس السياح وبتنتصر على الريح. بسأل عن الموج الأخير قبل القيامة، هل هيجي زي عدته سريع ولا هيطل بعلامة؟ وهل الغرقانين أفكار بديلة قبل الغرق بثواني؟ هل حسوا بصراخ الناظرين مثلا ولا حنوا للأغاني؟ للبحر كل الفرص في الاختيار، أول معرفتنا بالصدف والصدف بالفرقة والفرقة، وأول مشاهدة للبنات وهي بتمتحن في السر موت الزرقة بالزرقة. للبحر أصحابي كانوا بينزلوا جماعات يفتشوا عن مركب الفرعون وعن لون السمك قبل التعرض للهواء. أنا اكتفيت بالشط، اكتفيت بالنظر للفاتنات والفريسكا، رأيت الموت بيختبر البيوت الرملة على الوقفة وبيقتل في العيال حلم الغنى والبناء. يونس نبي، أنا مجرد مبتلى بالشعر، ما أقدرش أجازف بالدخول، ما أضمنش يبقى الحوت صديقي يبتسم فخره. كل اللي هعرف أعمله أخد نفس يشبه دخولي لحد المركب الغرقان، وافضل هنا وسطكم اضحك كمان واضحك واضحك. ايه اللي ممكن يمثله البحر ليا؟ لدون جوان مش وسيم زيي، لنص شاعر وقف على حافة الشعر يتفرج على الشعرة وايدين غريبة زقته افتكروه معاهم. ايه اللي ممكن اعمله لو حبيبتي حذفت بيدها الكره للموجه وبكل لطف ورقه طلبت مني اجيبها؟ حلين قصادي، انط عكس الموج واجازف وانتهي بطل في عينها عبيط في نظر البحر، واما اسيب الكوره مش حزنان عليها، ارجع لها بهدوء ابوس ايديها، اعزمها في مكان هادي ما فيهوش من البحر غير طبق الفيليه والصدف. اسف صحابي، هسيبكم للوداع والبحر، وهكون مع البنت اللي حبيتها في مكان هادي، او هكون اتنين زي الشيزوفرينيا اللي مولوده في قصايدي، واحد في حضن البحر والتاني ويا البنت في الكازينو، حدثين في نفس الوقت هدخلهم ومش هخرج، هنزل برجلي الميه خايف من اللي جاي. على فكره فستانك الليله جميل جدا، همشي لحد الموج ما يوصل ركبتي، الروج كمان لونه النهارده بديع، الناس هتتفرج عليا ويضحكوا في البحر. كنت فين من زمان وحشتيني، هبعد عن الاصحاب وهتلاجا فما يشوفونيش بحبك. اول مره اقولها صدقيني، الارض ضاعت تحت مني وابتديت اغرق، اشوفك امتى تاني؟ ابتديت اغرق، ايوه ميعاد مناسب بغرق. وانت من اهله؟ انا شخصين اكون بين الحياه والموت، واحد في حضن البحر رايح للتاريخ هتكون قريب قصته زي السمك والصدف والمركب الغرقان، والتاني وهي البنت في الكازينو بيرقص فلامينكو مش خايف من الاحداث، بيضحك كمان ويضحك ويضحك كمان. Grande!